السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة دراجي سوفت. في حلقة اليوم سنتعرف على طريقة إصلاح هاتف أوبو A31 موديل CPH 2015. طبعا هذا الهاتف متوقف تماما، لا يشتغل كما تلاحظون لا يشتغل ولا يشحن أيضا كما تلاحظون. طبعا الهاتف متوقف في وضع البيروم، وهذا راجع إلى استخدام أحد البرامج المجانية لحذف حساب جوجل FRP. ولكن كما نعلم بعض البرامج المجانية تحتوي على أدريسات خاطئة لقطاع FRP واليوزر داتا. طبعا كما تلاحظون أيضا بعض الهواتف تبقى في وضع البيروم، ولكن عند نزع البطارية وتوصيلها يشتغل الهاتف، ولكن هنا الهاتف متوقف تماما. طبعا تم عمل فورمات لقطاع آخر، وتم فقدان البوت البريلودر. سنقوم بحل هذه المشكلة. طبعا الهاتف يحمل معالج ميدياتك MT6765، وهو معالج محمي. هناك نقطة أخرى أردت التنويه إليها. طبعا في هذا الهاتف يوجد نوعين، يوجد أوبو A31 موديل CPH 2015، نجد الموديل مكتوب على الهاتف، وهناك نوع آخر نجد هنا موديل A31 فقط. طبعا هذه طريقة صالحة للهاتف الذي مكتوب فيه CPH 2015. طبعا طريقة إصلاح البوت تنجح مع الهاتفين، ولكن كمشاكل كنقص الإضاءة لا تنجح مع الهاتف الثاني، تنجح فقط مع هاتف CPH 2015. الآن سننتقل إلى الكمبيوتر ونبدأ عملية الشرح، ولكن بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ على بركة الله. طبعا في الشرح سنحتاج إلى دونجل CM2 واجهة MT2. أولا سنقوم بتشغيل الواجهة. طبعا بعض الهواتف كنا سنحتاج إلى جيتاغ، أحد بوكسات الجيتاغ لإصلاح البوت، ولكن تم إضافة ميزة جميلة على دونجل CM2، وهي التعامل مع الهاتف بكابل USB فقط. كما تلاحظون سنقوم بتمرير هذه الفلاشة. نقوم بفك الضغط عن الفلاشة. كما تلاحظون هذه الفلاشة التي سنقوم باستخدامها. أولا سنقوم بتجريب التفليش على البرنامج المجاني على SP Flash Tool. كما تلاحظون التفليش لن يبدأ لأن هناك مشكلة بالهاتف. نقوم بنزع الهاتف. الآن سنعود إلى واجهة CM2.
هنا نختار لوكيل SLA ونضغط على Identify Connect. نقوم بتوصيل البطارية وتوصيل الكابل. كما تلاحظون الواجهة تتهنج وتتوقف. نقوم بنزع الكابل. الآن سنذهب إلى الخاصية التي تم إضافتها. نذهب إلى بلاتفورم ونختار الخيار الأخير. الآن سنضغط على Identify Connect. طبعا هذا الخيار الذي سنستخدمه هو يتعامل مع الذاكرة مباشرة. طبعا نفس فكرة الجيتاج ولكن بكابل USB فقط. نقوم بتوصيل الكابل. كما تلاحظون تمت عملية التبويت بنجاح. كما تلاحظون أوبو CPH 2015 أندرويد 9. سننتظر حتى تنتهي عملية التبويت. كما تلاحظون تمت اكتمال عملية قراءة معلومات الهاتف. الآن سنقوم بفصله ونفصل البطارية. طبعا هنا لا نستطيع التفليش على هذا الخيار. سنذهب إلى إكسترا ونختار ميموري تول. نضغط على Init Device. نقوم بتوصيل البطارية وتوصيل الكابل. هذه هي تقسيمات الهاتف. طبعا هنا سنقوم بتمرير أولا ملف البريلود لكي يقبل معنا عملية التفليش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعتذر منكم لقطع الفيديو لأن ملف البريلودر المرفق مع الفلاشة لم يصلح للهاتف، لم يقم بإصلاح الهاتف، لذا قمت بقطع الفيديو وسحب ملف بريلودر من هذا الهاتف، من الهاتف الثاني. الآن سنقوم بتمريره. طبعا كما تلاحظون هنا حجم الملف 4 ميجا بايت والمرفق مع الفلاشة هو 243 كيلو بايت. الآن سنقوم بتمرير الملف الذي تم سحبه. سنختار بريلودر ونضغط ضغطتين على رايت فايل. نختار الملف ونضغط على Open وبزر الفأرة الأيمن ونختار رايت سيلكتد ويس. كما تلاحظون تمت العملية بنجاح. الآن سنضغط على Close.
الآن سنقوم بتجريب الهاتف. كما تلاحظون الهاتف اشتغل والحمد لله. سننتظر حتى يشتغل بشكل كامل. طبعا في هذه الحالة من الأفضل إعادة تفليش الهاتف وإعطائه فلاشة كاملة. سنعود إلى الكمبيوتر، نقوم بغلق هذه النافذة ونغير الإعدادات. نعود للإعداد الأول. الآن سنختار ملف السكاتر. طبعا هنا من الأفضل نزع ملف البريلودر ونضغط على فلاش. طبعا الآن التبويت يختلف. سنقوم بتوصيل البطارية. طبعا التبويت بالضغط على أزرار الصوت معا مع توصيل الكابل. كما تلاحظون بدأت عملية التفليش. الآن ننتظر حتى تنتهي العملية. كما تلاحظون تمت العملية بنجاح، عملية التفليش. الآن سنقوم بتشغيل الهاتف. كما تلاحظون تم إصلاح الهاتف بنجاح. طبعا كما تلاحظون الإضاءة ليست جيدة. طبعا الحل الذي تم نشره على القناة بالنسبة لحل مشكلة الإضاءة بالتحديث من الريكوفري، طبعا هو يصلح فقط لهاتف أوبو A31 الذي هنا نجد كما قلنا في هذا الهاتف نجده مكتوب CPH 2015 وليس موديل A31. طبعا كما قلت هناك نوعين. سنقوم بإصلاح الهاتف. الآن سنعود إلى الكمبيوتر، نقوم بتوصيل الهاتف. وهنا نسمح بنقل الملفات. الآن سنقوم بنقل ملف التحديث من الريكوفري إلى الهاتف. كما تلاحظون إصدار A59. الآن سنقوم بإطفائه.
ونقوم بالدخول إلى الريكوفري مود. طبعا للدخول إلى الريكوفري مود سنضغط على زر خفض الصوت مع زر التشغيل. طبعا إما بالضغط على زر خفض الصوت مع زر التشغيل، أو الضغط على زر خفض الصوت مع توصيل الكابل مع الكمبيوتر. الآن سنختار اللغة، وهنا نختار Install from Storage Device from Phone Storage، ونختار ملف التحديث ونضغط على OK. الآن سننتظر حتى تنتهي عملية التحديث. اكتملت عملية التحديث. الآن سنضغط على ريبوت. كما تلاحظون تم إصلاح مشكلة الإضاءة بنجاح. الآن سنقوم بمعاينة الآيمي. الآيمي سليم. وفي الأخير، إذا لم تكن مشترك في القناة اشترك وفعل زر الجرس ليصلك الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.